قصيدة تغطيت. تغطيت ووعدني الليلة بردان، لين مو يمي انت فراشي بارد. وينك يا دفو يا جمر الاحزان، احس بدمي بالشريان جامد. يا مهر الصبر ما كضلك عنان، يا مهر الصبر ما كضلك عنان. نسمع بس طريقك وين شارد، كل ساعة وتعد تشوف بطران. وانا جلد العلي قماشة بايد، وانا جلد العلي قماشة بايد. يا الولد يا منيد للنوم. يحتل الشعب العراقي المرتبة الأولى ضمن أكثر شعوب العالم التي تعاني مشاعر سلبية، ليس على مستوى الدول العربية فحسب بل على مستوى العالم. ليش هواي تبكي؟ عراقي. تعالوا زن همومي وجيب ميزان وشوف القد عذاب الروح زايد. تعالوا زن همومي وجيب ميزان وشوفوا قد عذاب الروح زايد. انسحبوا من حياتي هواية وبقيت بهالزمان الوحدة عانت. سواد الليل يبقى وتطفى الالوان، واعيد بذكرياتك والمشاهد على بير المنايا. وجيت عطشان على بير المنايا، وجيت عطشان مجبور وشربت الماي راكد، مجبور وشربت الماي راكد. وياك بعشرتي يا ليل خسران. يما عدوك عليل ساكن الجري. إذا كل طير عدة اثنين جنحان، مكسور وعشت بجناح واحد. تقرب يا البعيد القلب مليان غنى وبوسات وهموم وقصايد. إذا طاهر حليبه الدهر ما خان، ولا طقنا على راسي وانا قاعد. إذا طاهر حليبه الدهر ما خان، ولا طقنا على راسي وانا قاعد. عيد وصبحيت بوجه دفان. يما نام نومات الهنية. ما حد عرف قصة ضعف الإنسان وقيمها بسعر دمعة الوالد. طال العمر صار خيوط كتان، كل ما تنعقد بالجر تعاند. يا حيدر بعتها الجمرة للآن، يا حيدر بعتها الجمرة للآن. وجت جمرتها هي بلهب زايد، وجت جمرتها هي بلهب زايد. أقول يما قلبي يموت والله يما، ها يا ويلي ويلي ويلي. ألا يقلقك ضجيج العربات على سكك المنايا؟ أنت أصغر المسافرين سنا، فكيف فتح لك قطار الموت أبوابه؟ وداعا ولدي، وداعا حيدر كاظم إسماعيل. بدأ العام الدراسي وبدت الهموم، وبيت على المدارس بابا صاير. جيت اشتري هدوم إلك ومحضر أقلام ودفاتر، مو تسمع قيام وليش ما تقوم؟ الشمس طلعت علينا ومو وقت نوم، وهم عندكم صبح يا أهل المقابر، وهم عندكم ضوء وشباك ونجوم، وهم ينطونكم واجب الباجر. خيرك طشرتني وكنت ملموم، وصارت طيحتي بين الحوافر إلى 20 يوم وما شفت نوم. شغل بالحيل بالعشر الأواخر، تمنيتك جرح كل ساعة ملشوم، وتبات الليل بشفاف الخناجر. خدود معودة تتندى كل يوم، وتحب الماي خشبات القناطر. ستر الله نغط بديارنا البو، اخذ عين القلادة وراح طاير. يما عدوك علي ابو الكاظم وصبره وياي مقضوم، لو ما هالخشب جو الاظافر اهن كاسيا بيهن كاس مسموم. خاف اغلط. خاف اغلط وبالمسمومة كاسر. ما ظنيت زرعي يروح فد يوم. يما نام نومات الهنية، نوم الغزيل بالثنية. يما يما أنا من أقول يما قلبي يموت والله يما.